السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وياكم علي. اليوم جايب لكم مقطع جديد، قناتي الجديد الثانية. هذه القناة بس سويت هيك لأنه مثل ما تعرفون في الانترنت، هذا الشيء اللي تغير، تحط خلفية للصورة حقت المقطع كذا. سويت على القناة القديمة فما صار، سويت على هذه القناة صار، على هذا الحساب صار. سويت على هذا الحساب وصار. أنا الحين راح أكتب تعليق على هذا المقطع واشترك في هذه القناة، وراح أبدأ عن قريب أنزل فيها إن شاء الله، فاشتركوا بها كلكم، أتمنى ذلك. Okay، خلينا نكتب شي. خلينا نكتب شي، شيء حتى تطلع لكم جوا. هاي انتم مجرد انكم تدوسون عليها راح يطلع لكم. يلا الحين كلكم اشتركوا فيها وبس.